3, 2, 1. بطبيعة الحال نبدأ السنة بمساخر كما انتهينا السنة الماضية. تستعد الجزائر لاستضافة بطولة كأس أفريقيا للاعبين المحليين، وستقام بين 13 من يناير و4 من فبراير. هذه وش هذا؟ الناس كلها اليوم المواقع العالمية كلها، أنا قلت لكم من المفروض كان أنه كأس أفريقيا المحليين لا حدث، احنا جعلناها حدث، لكن حتى العالم يضحك على الجزائر. مسخرة شان الجزائر قبل انطلاقها. يعني انا من ساعة ما شفتها وانا بضحك، اجيب الصورة كده اشوف ثعلب، اجيبها كده اشوفها شنقريحه، اقلبها تبان لي ارنب. ديروا لنا فنك قد هكا قد جنينة يمثلوا جنيه كبار. كان داروا يعني صقر ولا شي غير اسمه ليه ولا صقر، خلونا من هذا القبطان صرنا أكبر كوميديا في العالم، صارت الجزائر بسبب النظام وبسبب المسؤولين. حاجة بائسه لا ابتكار فيها ولا ابداع. المشكل ليس في تنظيم حدث رياضي، المشكل في انك تشوه صورة الجزائر لما تنظم هذا الحدث. نظم يا سيدي، مش مشكل، والجزائر لابد انها تستضيف احداث رياضية وهذا مش، ولكن ما تشوهش صورة الجزائر في كل مرة. يعني وثعلب بودان ارنب، حاجة كده توريك ان الناس دي لا تبدع، بس ريحه شنقريحه في القصة. سامح لي سؤال، حنايا وطنيين تاع الصح، حنا نتكلم دوك شوف توري لي هذا انت شفت فينك سمين، انا ما شفت فينك سمين، هذا سمين هذا شوف يا شوف فينك عنده les mollets تاعو اكثر من تاع ما نعرف شكون. شوف كاين فينك هكذا، ما كاين. دوك تقول لي ما لازمش نقولوها ماهيش عيب. انا شوف هذا فينك هذا. وحاطين الثعلب، هي ناقصه مكر وخداع وخسه، يعني ما لقيتوش، يعني حط كلب احسن، يعني الكلب صفاته احسن شوية. ثم قال ماذا؟ شوف حنا منذ شحال وحنا نديروا هذا اللي يقولوا الفينك، وانا ضد كاع هاد الفينك. حنا الجزائريين دركا رانا صح في الفينك، هاد الفينك من قبل وكان هاد الفينك ماشي هكذا كان، انا jamais شفتو هذا اليوم برك فينك. ودنيا تقول extraterrestre هذاك تاع اللي يدير لنا عنده les mollets شوف قد منه بالون كحل وابيض، الاخر اديداس من تحت سخروش. لا لا خويا سامح لي، اللي دار هذا راهو غلط واللي قبلو راه غلط. بداية بطبيعة الحال بهذه كأس إفريقيا المحليين شان الجزائر، اللي النظام الجزائري اليوم عامل ضوضاء، يعني هول كبير على هذه المنافسة، ولكن حتى قبل انطلاقها بدأت الفضائح التي تشوه صورة الجزائر أمام العالم. يعني هذه التميمه تمثل الجزائر فعلا، يعني فعلا تعكس الجزائر الجد. مليحة وشي شوية سمين، كندير شوية ريجيم باك يولي هايل، يولي بزاف. يعني عندهم قدرة عجيبة لفلسفة الفشل. يعني تشوف صحافتهم وهي بتتكلم على هذه التميمة اللي الناس نفسها لما تشوفوها منشورة في الشروق وفي الصحف بتاعتهم والنهار والكلام ده، وتشوف تعليقات الناس الجزائريين نفسهم بيقولوا ايه الزفت ده. ايه العبث ده يا ودي؟ شخصيا تميمة الشان عجبتني. اسم قبطان ما نشوفش انه عنده علاقة بالتميمة، كنت نفضل انه لو كان باسم اخر. Welcome to Algeria. We are happy to welcome you, a great nation of football. In Algeria, we call Brazilian football. It's a welcome to Algeria. Okay.